السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي لاباس؟ هانيين؟ اش تتعاودوا؟ الصحيحه، العمل ان شاء الله بحول الله يسمعكم سيدي ربي خبار الخير على وليداتكم، وليدات المسلمين والمسلمات اجمعين يا ربي مولانا الكريم. ومنهم انا راه بقيت النتائج هادي يا ربي مولانا الكريم، نفرحوا جميع وبوليداتنا يا ربي. تقولوا تاني ستار الله شحال طحانه تاني. والله البنات الا طلحت لكم كل خير وكل اللي ما اللي تيفيد، عفوا، تيفيد صحتكم، وثقوا بيا البنات. كما سبق لي واحد الوصفة دابا بغيت نعطيها لكم او بغيت نوريها لكم، اللي هي زوينة بزاف، المصران. كما سبق لي البنات وقلت لكم فايده قالها في واحد الفيديو 2009، كنت مشيت على قبل الحساسيه، ديك الساعة الله بداتني حساسيه، ماشي ضيقه، حساسيه. كنت فواحد مشيت عند واحد الدكتور اختصاصي فهادشي ديال الصدر. المهم الحساسية والربو، ويقول لي شحال لاله حنان اش ضرك؟ قلت ليه دكتور عافاك راني فيا الكحه. قال لك لا، من غير الصدر، واش عندك شي مرض اخر من غير الصدر؟ قلت ليه المصران. قال لي شوفي حنان، هذاك المصران كاع بجميع المغاربه، قال لك هذاك المرض كنا مرادين به في جميع المغرب، مريض بالمصران هذاك كاع ما هذاك. قال لك هذاك كاع ما نهضروا عليه، هذاك ما بقاش تيتسمى مرض، هذاك تيتسمى عادي ولا تعيش معنا عادي. بكثر قال لك الخبز اللي كناكلو، المهم كثرت الماكلة اللي ما كنعرفوش نتناولو، زعما ماكله صحية وفي نفس الوقت مفيدة وزوينه. المهم انا جبت لكم الحبيبات الاحباء ديالي واحد الوصفة اللي هي زوينة بزاف، ثلاثة المكونات. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها وتزيدوا تبارطاجيوها، لانها فعلا راه زوينة زوينة بزاف وصحية واقتصادية بزاف، ومده 15 يوم تلقاو عليها راحتكم ومصيرناتكم يكونوا بخير وعلى خير ومنفسين. لانه المصران شتي الله يحفظ تقطعيه ما تحسيش به، اللي كيحس اللي تحسي به هانتوما راه لاحظوها، غير تنفخ او حاجة فيه les gaz راه تيجرو الوجع. انا ما نكذبش عليكم، هاد الوصفة هادي كنديرها ونزيدكم الوصفة الاخرى اللي ديال المعدة، حتى هي مزيانه حتى المصران، ولكن خصوصا هي المعدة بالنسبة كما سبق لي قلت لكم الكروية والنافع زوينة بزاف. واليوم ان شاء الله دابا غادي ندوزو لطريقه، بعدا نقول لك شنو هما المكونات، المقادير ديال هذه الوصفة وطريقه التحضير وطريقه الاستعمال. بقاو معايا، انا ديما معكم، راني كان نبغيكم بزاف. يعني رجعت البنات، عندي لكم المقادير هنايا ديال هاد الوصفة اللي سبق لي قلت لي. عندي هنايا النخاله، النخاله عندي انايا هنا رقيقه دايرة بحال السميده، شتيها تجي زوينة بزاف البنات، هادي زوينة بزاف المصران. عندي الكروية، كروية مطحونه البنات، بزاف زوينة الكروية بزاف البنات. انا ما عرفت بقيمتها، ما نكذبش عليك، انا اللي كنعرف بقيمتها كناكلها بزاف، ما نكذبش عليكم. هي ما عندها حتى اثر، حلوة، ما غادي تضرني في مرارة، ما كضر حتى في شي حاجة، الحمد لله والشكر لله. وعندي هنايا دانون nature طبيعي، يعني بلا سكر. دابا اش غادي نديرو يا البنات ديال الغزالات ديال الفنات؟ غادي نحمرو هادي ان شاء الله، غنحمرها قدام عينيكم دروك، تابعوا معايا. ديما سخنت لينا المقله ديالنا، هاد البنات هادي راه غادي تضرب لكم شحال، لانه ما غاديش ديروها كاملين عندكم. عندكم جوج معلقات حيت غادي نستعملوا فيها غير جوج. دابا انا غادي نحمرها هنايا شوية. هذه البنات مزيانه حتى اللي بغا يدير سليلو. هاد التشيشه هادي هكا، انا ماشي تشيشه، هي تشيشه رقيقه، سميده تاعت القمح تاع الدار، تجي زوينة بزاف البنات. غنحمرها قدام عينيكم. لا ما نعاود لكم على الفوائد ديالها. البنات والله الا بغيت نعاود نشكركم بزاف البنات على التعاليق الزوينين ديالكم اللي كتخليو ليا ملي كتفرجوا في الفيديو اللي يخطيكم. شكرا شكرا بزاف لعالم سهام المراكشيه، ربي يحفظها حتى هي وينور طريقها يا ربي مولانا الكريم. وما هادوك دياولي خلاص خلاص بزاف البنات، كلشي تبارك الله عليهم، كل واحد راه عارفه سميتها بلا ما نذكرها. الله يحفظها ويطول ليا عمرها. كلكم البنات ربي يحفظكم. والشكر الخاص لماما عيشه المزالي وماما الكل. شيوات امال قال شكرا حيت باركتوا ليا على القناة ديالي اللي تفاعلات. شكرا البنات بزاف بزاف بزاف، هذا بفضل الدعوات ديالكم. نورا كريوه، راضية، اسماء السرغينيه، سميرة، شحال من بنت، شحال من بنت في الحقيقة، مطبخ رحمه، شحال من بنت، ام شكري، زعما ام ياسين البطل ديالي. انا غادي نقول انا ما تحملش نقول السميات، علاش؟ حيت انا اختي كيا حتى هي، عرفتي شحال من اسماء يتباها، زعما شحال من بنت، شحال من بنت، زعما شحال من متتبعه. راه الا جيت نقول كوميدي دودي، زعما تبارك الله عليكم كاملين وشكرا لكم بزاف، والله يحفظكم ويطول عمركم والله يخليكم ليا ديما، ورانا بكم بزيده القدام. الله يحفظكم ويطول عمركم. شكرا لكم بزاف الحبابات. هو بلي ما حمرنا تيجي على هذا الشكل هذا. المهم البنات دابا غادي ندوزو لطريقه تحضير الوصفة. غناخذ زلافه هنايا نيت، هاد الزلافه غندير فيها جوج معالق ديال، يبان لكم البنات، غناخذ ندير مع جوج معالق ديال الدشيشه او السميده تاع الدار. غناخذ معلقه ديال الكروية، نقلب ليا هادشي. دانون مسوس ها هو كنخلطو. هذا دابا البنات غنتعشى بها، انا ما نكذبش عليكم، غنعس مرتاحة مرتاحة الراحة التامة. غادي نحركوه. والله يا البنات الا ثقوا بيا تجي، هو ماشي خايب في المذاق ديالو، راه بالعكس زوين وماشي مشكل. ديروا حتى دانون داك اكتيفيا حتى هو راه زوين الا درتو مع هاد المكونات اللي قلت لكم، جوج معلقات ديال، جوج معلقات ديال، عفوا سمحوا لي، جوج معلقات ديال الدشيشه او النخاله ديك الرقيقة بحال المسمده ديال الدار، الدقيق ديال الدار، ومعلقة صغيرة ديال الكروية مع كاس تاع دانون. انا كنديرو مسوس، ما نكذبش عليكم. وانتم لما بالنسبه لي سميتها ما بغات قلت لكم ولا ديروني اكتيفيا، داك دانون ديال المصران نيت اكتيفيا مده 15 يوم البنات. كما سبق لي وقلت لكم هذا ما كان البنات في هذا الفيديو، وتنتمنى انه يعجبكم وينال الرضا ديالكم. وثقوا بيا البنات، جربوها راه زوينة بزاف هاد الوصفة. وتنتمنى انكم نلقاكم بخير وعلى خير، تلقاو الرضا والاستحسان في هاد الفيديوهات ديالي، وتبارطاجيوهم. واللي مازال ما اشتركش اشترك عندي، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. وما تنساوش البنات ال like like الله يرضي عليكم، والكومونتيرات الزوينين ديالكم. وتبارك الله عليكم والله يعاونكم، وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. والله يخطيكم عليا يا الغزالات يا الفنات يا الكبيدات ديالي. ومع السلامة والى اللقاء.